شي حاجه. اه سمحي لي، تعيشي اختي، ربي يخليك، صح. دراهم؟ اه. شحال نعطيك اختي؟ عندي هادو فولا في جيبي. بالك بالك طاحت لك. عندي هادو في جيبي، لا والله ما عندي. ايه بالك، شحال عندك؟ 3000؟ 12000. وانت بالك ما عندكش ولا باش تروح ولا في la cité. اه. سكوني في la cité، معليش اديها. ميرسي، يعطيك الصحة. والله ما كاش مشكل. ميرسي، يعطيك الصحة. والله ما كاش مشكل. خويا معليش تولي دقيقة هاك، يعطيك الصحة، merci beaucoup. شاركت معنا في التجربة الاجتماعية. تجيب. حبينا نشوفوا est-ce que الناس يعني يعاونوا ولا لا. واش راح نقول لك، الصباح خرجت مزروبه ونسيت ال porte-monnaie تاعي. شحال تحتاجيها؟ اذا تقدري تعاونيني، راني طالعه دوكا في transport. شحال تحتاجيها اليوم؟ كيما حبيتي اختي، اللي قدرتي عليها. انا راكي رايحه قبل؟ راني رايحه تيبازا. تيبازا؟ ايه، بزاف بعيده. والله غير 20 000، معليش. ها؟ ديك 20 000 تيبازا. معليش، انت عندك اختي، بالك انت ما عندكش ولا. والله والو، ماشي حاجه. اه سمحي لي، تعيشي اختي، ربي يخليك، صح. والله والو، ماشي حاجه. اه سمحي لي، تعيشي اختي، ربي يخليك، صح. اختي معليش نسحقك دقيقه، عاودي ولي دقيقه. سمحي لي خديت من وقتك كميه كي شاركتي معنا في التجربه الاجتماعيه. الله. هذه هي طيبة الشعب الجزائري، في وقت الشدة تاعك ديما تلقاهم متضامنين. الصباح خرجت مزروبه ونسيت ال porte-monnaie تاعي ولازم دوكا نروح في transport. اذا تقدروا تعاونوني ولا، parce que jamais صارت لي هاد العفسه. انا ما عنديش صرفيه. نسيت ال porte-monnaie تاعي الصباح، est-ce que تقدروا تعاونوني ولا؟ كيما حبيتي اختي، اللي قدرتي عليه، اذا ما عندكش ولا معليش. راني رايحه لتيبازا، ça fait hors ولايه. اختي سامحيني راني normal اخي، انا عندي غير الصرف هذا، فهمتيني؟ درك normal عادي خلاص. آه سمحوا لي. خلي. لا لا، بالك ما عندكمش. لا. ولا. لا لا، normal عادي خلاص راه. سمحي لي. زي. صحيتو، يعطيكم الصحة. لا لا، بالك ما عندكمش لا. ولا. لا لا، normal عادي خلاص راه. سمحي لي. زي. صحيتو، يعطيكم الصحة. صح اختي، دقيقة برك نحتاجك دقيقة. هاكم دراهمكم، راكم شاركتوا معنا في التجربة الاجتماعية اللي نقوم بها، نشوفوا est-ce que الناس ام يعاونوا ناس حاصلين ولا لا لا. هاي ليك الكاميرا، ديري لها. نقول لك خويا، دوكا انا خرجت retard شويه من الدار و tellement كنت هكذا مزروبه نسيت ال porte-monnaie تاعي ولازم نروح دوكا للدار. تقدر تعاوني اللي جات؟ ها non، كيما تحب، l'essentiel نطلع البوس برك. اسمح لي، راني حشمانه. هذا واش عندك نتايا؟ لا لا. ها؟ اسمح لي خويا، صحيت، معليش، هادو يكفوني، هادو يكفوني. خلاص ادي. صحيت، معليش، هادو يكفوني، هادو يكفوني. خلاص. صح، حبيت نقول لك يعطيك الصحة، راك شاركت معنا في التجربة الاجتماعية اللي حتجوز في هذا رمضان. ان شاء الله. وهاي لك الكاميرا.